كله وترحل الزهراء. وباوعوا لي للحسن والحسين وزينب، أمير المؤمنين شلون يشيل جنازة الزهراء ويطلع قدامهم. وهاي الأم ما إلها مثيل. بيت بلا يا أم شي يصير الغروب؟ ها، بكل دقة قلب حس أمك وياك، صوت الوالدة يهز الشرايين. أمك هاي أمك غذت الروح، وما يحتاج أقول لك بالبراهين، تقلها حزين الدار يا يمه بليا. شوية عندنا مناحة مناحة على كيفك، وما أريد واحد يصيح بالبكي بلا زحمة، بهدوء. حزين الدار يا يمه بليا. إذا عندك أم وعايشة دير بالك عليها، مريضة اطلب لها الشفاء، رايحة منك فوض أمرك إلى الله. حزين الدار يا يمه بلياج، والله عليك تنوح كل صبح ومسيه، يا يمه يا يمه صفت وحشة ومظلمه يمه بالعين. عقبك يا العزيز امست خليه، عقب عينك يا يمه قلبي مجروح. هاي على لسان الحسن والحسين وزينب. عقب عينك يا يمه قلبي مجروح، ويا ريت صواب ضلعك صار بي. اسمع الكلام، الجنازة وصل للقبر، تقول يا يمه يا يمه قبرك ريت يمه لمني وياك، قبري قبرك ريت يمه لمني وياك، يا يمه وعلى قلبي اوزدك بين يدي، يا في الحنان اللي تربيت، يا في الحنان اللي تربيت، بعدك من يحن يا يمه لي. اي الحسن والحسين اطفال صغار، وزينب بعد اصغر. يما الوالدة الوالدة خيمة لولدها. الله اكبر الله اكبر الله اكبر. يا يما يا يما يا يما، يما الوالدة خيمة لولدها. يا يما منين جت ليك المنية. عندي بيت قريته بالنجف يم أمير المؤمنين، وراح أقراها للمرة الثانية. والله ما جت تحس القاع بينا اليوم. اطلب حاجتك، صدقوني هذا البيت الأخونا أبو علي الناصري صار له مدة عندي بس ما أقدر أقرأ، وطيلة الفترة الفاطمية بس يم أمير المؤمنين قريت. والله ما جت تحس القاع بينا اليوم، ما جت ودامعنا يا داح الباب. هاي على لسان زينب والحسن والحسين. اطلبوا حوائجكم، خلص بيت حاجة. ومدامعنا يا داح الباب. والله ما جت بويا اجانا الليل امنا شلون. يا زهراء. بويا بويا بويا، اجانا الليل، امنا شلون؟ والله ما عجت مشت لوين يا حامل حمية، يا مشت لوين يا حامل. بارك الله بكم. بعد يا الحمية. لذلك الزهراء يا بيت لكربلاء، بيت لعاشوراء، كانت حاضرة في ذلك اليوم، تقول لنا حاضرة يا حسين يا ابني، والله يا ابني، ويا ريت ذبحك ذبحني. بأنة العراق وبهدوء اطلبوا حوائجكم. قل له يا ابني، أنا وقت الذبح ما حضرت يم، اي انا الوالدة والقلب محروم، والله محروم، وانا ابكي على وليد المات مظلوم. يا الله.